اسلام، ايوه. انزل هات لي فرخه بقى عشان اطبخ. فرخه؟ فرخه ليه؟ فرخه حلوه كده عشان نعمل اكل، نعمل غدا. فرخه ايه؟ فرخه حلوه؟ ده اقل فرخه دلوقتي عايزينها ناكلها بتاع 2 كيلو، ده الكيلو فراخ ب 100 جنيه، فرخه ب 200 جنيه؟ لا لا لا، انسى الفراخ دي خالص. طب هات لحمه. لحمه؟ نهار ابيض، ده هات كيلو لحمه. كيلو ايه ده؟ كيلو اللحمه ب 250 جنيه يا ابني طب نعمل ايه ناكل؟ طب هات سمك. ها؟ سمك؟ يا نهار ابيض، انت عارفه كيلو السمك بكام؟ عارفه كيلو السمك بكام ب دلوقتي؟ 80. ب 80 جنيه. طب احنا عايزين 2 كيلو على الاقل، يعني 160 جنيه. لا لا، انسي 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 موضوع السمك ده كمان. طب هات رنجه نمشي الحال. رنجه؟ اه. كيلو الرنجه اللي كان ب 15 جنيه دلوقتي ب 80 جنيه. انسي فكره الرنجه دي كمان. اعمل له ايه ده؟ طب اعمل ايه؟ طب انا تاني دلوقتي. طب هات كرنب اعمل لكم محشي. كرنب ومحشي؟ يعني انت عايزه كرنبايه وعايزه كيلو رز وعايزه طماطم وعايزه خضره وعايزه، لا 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 لا. يا انت دي عارفه الحاجات دي كلها بكام؟ اسلام طب هات لي قرنبيطه. قرنبيطه كده، اعمل قرنبيطه النهارده. قرنبيطه ب 20 جنيه ماشي، وانت عايزه على القرنبيطه دي ازازه زيت، ازازه الزيت ب 70 جنيه، وبعدين احنا ما عندناش الا 3 سم جوه، هم يا دوب يقضونا لحد اخر الشهر. طب يعني ما ناكلش؟ طب هات عدس يا عم، هات عدس. عدس؟ ده كيلو العدس ب 80 جنيه. كيلو العدس ب 80 جنيه غير الجزر وغير، انسي فكره العدس ده كمان. اكل نفسي يعني؟ نتغدى ايه؟ بصي في جوه شويه فول من بتوع الفطار وطماطميتين كده صغيرين كده، قطعين طرنشات ماشي حلوين كده مع شويه هو الدقه مفيش عيش؟ في كام رغيف عيش ناشف كده تحت الحوض كده، انا شفتهم، طلعيهم كده وبلهم كده في شويه ميه وهاتيه. عيش ناشف وابله في ميه؟ ليه انت عندك متربي ده كربط؟ هتاكلني عيش ناشف مبلول في ميه؟ يا عم ده انا لو فرخه هتعاملني احلى من كده، تاكلني اكل احلى من كده. عيش ناشف من اللي تحت الحوض اللي المفروض ببيعه او برميل الطيور. لا ما فيش الزمن ده خلاص، انسي الزمن ده، الطيور واللي بترمي العيش ده ما فيش الكلام ده دلوقتي خلاص. عيش الناشف احنا نبله وناكله. عايزيني بط.